السلام عليكم. من بعد ما شفنا لو بروميير كور اللي هو انتروداكسيون aux travaux de fin d'exercice ولو دوزيام كور اللي هو لا ريغولاريزاسيون دي ستوك غادي ندوزو ديريكتومون لي زامورتيسمون. هاد لو كور غنخدموه سولون سو بلان. غنبداو بدا جينيراليتي باش نفهمو شنو هو لامورتيسمون وعلاش كنحسبوه، ولكن ما غاديش نطولو في هاد لو بوين. هاد لو بوين لوبجيكتيف منو اننا نكونو فاهمين لي زيكزارسيس ويجيونا ساهلين. غادي ندوزو من بعد لامورتيسمون كونستون وغادي نخليو لامورتيسمون ديغريسيف لا فيديو الجايه باش ما نطولوش في هاد لا فيديو. غادي نبداو على بركه الله بلو بروميير بوين. قبل ما ندير لكم ديفينيسيون de l'amortissement غادي نديرو ان رابيل ديال ليموبيليزاسيون حيت هي علاش كنحسبوا لامورتيسمون. دونك اون ايموبيليزاسيون هي واحد لو بيان يا اما كتكون شرات ولا انتربريز ولا هي دات لي لا برودكسيون واللي كيبقى عندها بلا ميم فورم، يعني ما كديرش ليه ترانسفورماسيون في واحد لا دوري اللي كتكون سوبيريور ا ان اكزرسيس كونطابل، يعني سوبيريور لعام. هاد ليموبيليزاسيون تقدر تكون اون فالور incorporelle, corporelle ou financière. مزيان نمشيو la définition de l'amortissement. L'amortissement est la constatation comptable de la dépréciation de la valeur des immobilisations. يعني ملي كتكون عندي واحد ليموبيليزاسيون هبطات ليها لا فالور، يعني كانت واحد لا ديبريسياسيون، كنسميو هذيك لا ديبريسياسيون كونطابلمون امورتيسمون. ولكن كاينين دي كونديسيون. قبل ما نعرفوا لي كونديسيون عارفوا شنو هما الاسباب ديال هذا ديبريسياسيون. تقدر تكون هاد لا ديبريسياسيون بسبب لو طون، يعني باش ما تزاد عندي الوقت ديك ليموبيليزاسيون كتنقص لا فالور ديالها. يقدر يكون بسبب لو بروغري تكنيك بحال باغ اكزومبل لي ماتيريو انفورماتيك، اون فوا كتبان واحد الحاجه جديده لو موديل اللي كان قبل تيفقد لا فالور ديالو، يا اما بسبب لوزاج، يعني باغ اكزومبل واحد لا ماشين دو برودكسيون باغ اكزومبل محدي انا كنخدم بها وهي كتبدا تنقص ليها لا فالور ديالها. هاد لا ديبريسياسيون خص يكون فيها 3 كاركتيرستيك باش نسميوها امورتيسمون. خاصها تكون كونتينيو دون لو طون، يعني باش ما الوقت كيتزاد وديك لا ديبريسياسيون كتزاد ماشي العكس. وخصها تكون سيرتين، يعني انا متاكد ان هذيك لا ديبريسياسيون غادي تكون ماشي بروبابل. خصها تكون ايريفيرسيبل، يعني ملي كتنقص ما كتعاودش ترجع لكيما كانت. مزيان ندوزو لو رول د l'amortissement. L'amortissement a pour rôle d'étaler le coût d'une immobilisation sur plusieurs exercices. يعني انا شيت هاد ليموبيليزاسيون دابا ما كيسيبورتيهاش غير هاد ليكزرسيس، ولكن كيسيبورتيوها لي زيكزرسيس كاملين اللي انا حسبت فيهم l'amortissement ديال داك لو بيان. Prélever sur le résultat des ressources dans le but de financer le renouvellement de l'investissement. Un élément de l'autofinancement. يعني هذا سي ان رول ايكونوميك، يعني واحد لا بارتي ديال الفلوس كنخليها ابار فاش كدوز هذيك لا بيريود ديال ديك لا دوري دو في، يعني اللي هي لا دوري دو في. صافي كنلقى بلي راه عندي واحد لا سوم دارجون اللي نقدر نشري بها عاوتاني ان اوتر بيان. Faire profiter à l'entreprise des économies d'impôts. L'amortissement est constaté dans les charges. Donc كيما كتعرفوا ولا كيما غادي تعرفوا ان شاء الله في هذا لو كور، فاش كنديروا لامورتيسمون كنديروا في الدي بي لا دوتاسيون في لا كلاس 6. دونك كيتزاد عندنا لي شارج، يعني لو ريزولطا اللي كيساوي لي برودوي موا لي شارج كيتنقص، وهو علاش كنحسبوا لامبو. يعني كيمكننا اننا نحققوا une économie d'impôt. Alors بالنسبه لي فورمول عندنا لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين بالنسبه une immobilisation هي لا فالور دونطري. وخصكم تعرفوا باللي بالنسبه للموبيليزاسيون جامي ما كنهضروا على البري داكيزيسيون، مي كنهضروا على لو كو داكيزيسيون. هاد لو كو كيساوي لو بري بلس لي فري اكسسوار. هاد لي فري عطيتهم لكم هنايا ما بغيتش نعطل فيهم، ديروا بوز لا فيديو وشوفوهم. بون هاد لو كو هو باش كتدخل لي موبيليزاسيون في لا كونطابيليتي، وهو باش كنحسب في لامورتيسمون. ندوزو لا دوري بروبابل ديوتيليزاسيون و لا دوري دو في.
يعني هذاك لو نومبر ديكزيرسيس اللي قلت ان داك لو بيان غادي يبقى صالح ليا. مثلا قلت هاد لو بيان صالح 5 واحد لو بيان اخر غادي يكون صالح 10 اكسيتيرا. السبب هو دي فاكتور فيزيك او ايكونوميك. و بيان سور ماشي حنا اللي كنديرو هاد لابريسياسيون ديال هاد لا دوري، مي كتكون تعطات لينا من قبل. Le taux d'amortissement correspond au nombre d'années d'utilisation exprimé en pourcentage. يعني ديك الساعه هضرنا على شحال غادي يبقى عندنا هذاك لو بيان اون تيرم داني، دابا كنهضروا على لو بورسونتاج، شحال غيبقى يفقد هذا لو بيان كل عام. باغ اكزومبل حسبنا لو طو اللي لا فورمول ديالو هي 100 sur n، لقينا 5%، دونك هذيك لي موبيليزاسيون غتبقى تخسر كل عام 5% من لا فالور ديالها. ندوزو لانويتي. L'annuité correspond à la dotation annuelle de l'immobilisation exprimée en valeur. يعني هادشي اللي قلنا دابا، اللي قلنا اون بورسونتاج شحال غتخسر كل عام اون بورسونتاج، لانويتي هي شحال غتخسر افيكتيفمون اون درهم. هاد لانويتي كنحسبوها بلا فالور دوريجين فوا لو طو دامورتيسمون فوا ام سور 12. ام سور 12 هي شحال دوزت عندي داك العام، شحال بقات عندي من شهر. ندوزو للكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون هي لا سوم دي زانويتي، يعني المجموع ديال ديك لا ديبريسياسيون ولا لا بيرت فالور اللي كاينه عندنا. كومول دامورتيسمون كنحسبوه كنديرو لا سوم تو سامبلومون ديال لي زانويتي، سينو نقدروا نديرو لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين فوا لو طور فوا 4 sur 12. هادكا ايغال شحال من شهر دوزات عندك من نهار تشرات. ولكن هاد لا فورمول كتطلق غير لامورتيسمون كونستون. بالنسبه لامورتيسمون ديكريسيف ما نقدروش نابليكيو هاد لا فورمول. ندوزو لا فينا. لا فينا هي شحال بقى عندنا. باغ اكزومبل حنا شرينا واحد لو بيان في نقولوا حنا باغ اكزومبل 2005، جينا الاخر ديال 2006. في داك الاخر ديال 2006 بغيت نعرف انا شحال لا فالور شحال ولات عندي في داك لو بيان. دونك كندير لا فالور دوريجين اللي هي اللي كانت عندي في 2005 وكنقص الدوتاسيون اللي كانت عندي في 2005 والدوتاسيون اللي كانت عندي في 2006 وكتعطيني لا فينا الاخر ديال ليكسيرسيس ديال 2006. ها هي دونك فينا ايكال لا فالور دونطري موان كومول دامورتيسمون. يعني كما قلت لكم دابا كنجمع ديال 2005 و 2006 وكتعطيني شحال هي لا فينا في الاخر ديال 2006. مزيان. On a les types d'amortissement. On a deux types d'amortissement, constant ou dégressif. L'amortissement constant consiste à répartir d'une manière égale la valeur d'origine sur n. يعني هذيك لا ديبريسياسيون اللي قلنا غادي تبقى تكون كل عام بنفس لو بورسونتاج. ندوزو دابا اون ابليكاسيون باش نفهمو مزيان l'amortissement constant. Alors, le premier cas, acquisition de l'immobilisation au début de l'exercice. L'entreprise Litzler Eco acquit le 2/1/2008 un camion d'un montant de 400 000 dirhams. La durée de vie probable de ce camion est de 5 ans. La société pratique le procédé d'amortissement constant. Calcule le taux d'amortissement constant, l'annuité constante, le cumul d'amortissement au 31/12/10, la valeur nette d'amortissement liée à la VNA au 31/12/2010, établir le plan d'amortissement. مزيان. دونك غادي نمشيو نحلو ان فيشي اكسل. غنحطو اول حاجه غادي نديرو هي غنحطو لي زانفورماسيون اللي عندنا. سيت عشان نجيو نحط لكم لا ريبونس على ليكزرسيس، ولكن بغيتكم تشوفوني كيفاش كنخدمو. كنحطو لا فالور دوريجين، كندوزو لا دات دونطري. هادشي غديروه في البرويون ديالكم فاش تكونوا خدامين في ليكزرسيس. اول حاجه غديروا هي هادي، عاد غتمشيو تجاوبوا. دونك برومييرمون قلنا لو طو قلنا هو ايغال 100 divisé sur 5 غتعطينا 20 باش نردوها 1 pourcentage
غادي نقسموها على 100. pourcentage ديالنا هو 20%. دونك لا بروميير كيسيون جاوبنا عليها. ندوزو لا دوزيام كيسيون اللي هي لانويتي. كندير لانويتي ايكال كيما قلنا قبل لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا شحال قلت عندي هاد لي موبيليزاسيون هاد العام، بويسك شريتها في الاول د العام دونك دوزات عندي 12 موا ندير 12 sur 12 غتعطيني 80,000 هي لانويتي. فوالا ندوزو لو كومول دامورتيسمون au 31/12/2010. الحاجه اللي بغيت نشير ليها ماشي ملي نشوف الكومول دامورتيسمون ونشوف هنا لو بلان دامورتيسمون نمشي ندير لو بلان دامورتيسمون ونهز منه الكومول ونحطو. نو، هادي كيسيون بوحدها وهادي كيسيون بوحدها، وملي سبقوا لك هاد لا كيسيون يعني بغاوك تجاوب عليها بوحدها. باش تجاوب عليها غان ابليكيو لا فورمول اللي قلت لكم قبل اللي هي لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا كا سور ام. و كا هي شحال دوزات عندنا هذيك لي موبيليزاسيون في ديك لا بيريود، شحال من موا. دونك هنايا عندنا او لو كومول دامورتيسمون à la fin de 2010. Alors, égale la valeur d'origine fois l'auto fois شحال دوزات عندي من موا هاد لا بيريود اللي هي 2008 كامله 2009 et 2010. دونك غنديرو 3 fois 12 غتعطينا 36 sur 12 égale 240,000 dirhams. مزيان. دونك ندوزو للكاتريام كيستيون واللي هي فينا ميديس. هنا لا فينا غادي تساوي لنا لا فالور دوريجين موان كومول دامورتيسمون اللي هي 160,000 درهم. هنا عاود قاديت لي زانفورماسيون باش يبانو ليكم. عندنا لو بلان دامورتيسمون كنحطو فيه هنايا لي زاني، كنبداو من لا دات دونطري كنحسبو 5 ans. عندنا لا فالور دوريجين لانويتي لو كومول دامورتيسمون فينا. دونك هادشي اللي كيكون فيه هنا لا فالور دوريجين هنا هي 400,000 وكتبقى هي في 5 ans. لانويتي ديجا حسبناها كذلك كتبقى هي في 5 ans. كيبقاو لينا هاد لي فورمول هما اللي كيتبدلوا. كنديروا لو كومول دامورتيسمون في العام الاول كيساوي لانويتي اللي عندنا لا في هنا كتساوي لا فالور دوريجين موان كومول. فوالا كومول في العام الثاني كيساوي لانويتي ديال هاد العام بلس كومول دامورتيسمون العام اللي داز. pour la vena la valeur d'origine moins كومول دامورتيسمون. ونكملو بنفس الطريقه فيهم كاملين. دونك فوالا هنا ملي كيخرج لنا زيرو راه كنتاكدوا باللي داكشي اللي درنا هو هذاك. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. كما قلت لكم راه حاولت نوريكم كيفاش كنخدم. ما تنساوش تحطوا لي زانفورماسيون قدامكم وانتم كتجاوبوا على ليكزارسيس. نمشيو نكملوا. المهم ها هي لا كوريكسيون لوطو 20%. المهم ردوا البال مزيان لا بريزونطاسيون ديالكم لا فاي، حيت ملي كتشوف الورقه مقاده راه كتحل لك الشيء هي انك تصححها مزيان. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون غندوزو في لو 31/2008 نديرو هنايا الدوتاسيون. دونك غادي نبداو بلا دوتاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل غنديروها في الدي بي. علاش؟ حيت قلنا لا شارج ديال داك العام كتزاد. وغادي نديرو لامورتيسمون اللي هو في لا كلاس 2 في الكريدي. علاش؟ حيت غادي يجي باش ينقص لينا لا فالور ديال داك الماتيريال ترونسبور. يعني هكا باش ميبقاوش تلف ليكم ليكريتور.
Le deuxième cas. L'entreprise Let's Learn Eco a acquis le 15/8/2005 une machine d'un montant de 270 000 dirhams. La durée de vie probable de cette machine est de 5 ans. La société pratique le procédé d'amortissement constant. Établir le plan d'amortissement. Donc, on a la même chose. On va aller un fichier Excel. On va mettre les informations maintenant. La valeur d'origine. Date d'entrée. Le 15/8/2005. N égale 5. هنا الحاجة اللي خصنا ننتبهو ليها انني دخلت المواسم في الوسط العام. دونك غادي نجي ونكتب هنايا قبل ما نبدا كاع ليكزارسيس ديالي شحال دوزات عندي هاد لي موبيليزاسيون هاد العام. دونك يا اما تحسب بيديك يا اما دير. بالنسبه للطو سي لو ميم 100/5 باش يعطيني لو بورسونتاج. دونك ها هو. بالنسبه لو بلان دامورتيسمون غادي نحتاج فيه لانويتي ديال 2005 حيت غتكون مبدله. دونك غندير ايكال لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا شحال دوزات عندي داك العام. دونك اللي هي 5/12 تعطيني لانويتي ديال العام الاول. غنمشي للعام الثاني حتى هي غتكون مبدله. j'applique la même chose, la valeur d'origine fois le taux fois 12/12 حيت دوزات عندي العام كامل. واللي غادي تكون مختلفه هي ديال العام الاخر يعني ديال 2010. داكوغ 2010 شحال بقات فيها 7 mois. دونك مزيان نزيدو هنايا 7 mois ونزيدو هنايا 7 mois. دونك غادي يكون عندنا هنا لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا 7/12. دونك هذه هي لا سول ديفيرونس اللي كاينه بين هاد ليكسيرسيس و ليكسيرسيس اللي فات. دابا غادي نعطيكم لو بلان دامورتيسمون. ها هي لا فالور دوريجين حطيناها هنايا. لانويتي هادوك اللي حسبناها هما وها هما لي فورمول اللي درنا. لا ميم شوز. الوغ لانويتي غتبقى هنايا هي لا سول ديفيرونس اللي غتكون هي في العام الاول والعام الاخر حيت البيان ما دوزش عندي العام كامل. الوغ الكيمول دامورتيسمون سي توجور لا سوم افيك هي لا ديفيرونس entre la valeur d'origine et le cumul d'amortissement. Nous avons la comptabilisation. Toujours on a la même chose. On a juste la unité là. Le compte de dotation qui correspond à l'immobilisation corporelle. On a l'amortissement qui correspond au matériel au outillage puisqu'on parle d'une machine. Alors, on a deux remarques essentielles. L'annuité d'amortissement des immobilisations en non-valeur doit être calculée proportionnellement au nombre d'années, quel que soit son mois d'enregistrement. يعني هاد لو كا الثاني ما كيتابليكاش على لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. يعني وقت ما كانوا دخلناهم في لا كونطابيليتي كنحسبوا عليهم ان نو ما كنديروش جامي ديك M/12. Les immobilisations en non-valeur sont retirées du bilan dès qu'elles sont totalement amorties. غير كي ما كيبقاوش يعني كيكمل كيوليو totalement amortis كنديروا لهم لا سورتي. Exemple. Des frais de constitution ont été supportés par l'entreprise Let's Learn Eco au cours de l'exercice 2006 pour un montant de 12 000 dirhams. Il a décidé de les amortir sur 5 ans
au 31/12/2010 ces frais sont totalement amortis. Alors من بعد ما كندوزو l'écriture ديال الدوتاسيون كنديرو لا سورتي ديال لي فري دو كونستيتيوسيون. هاد لا سورتي كدار كنديرو في الديبي l'amortissement des frais de constitution اللي كنديرو فيه الكومول ديال هاد لي فري اللي تيكون هو لا فالور دوريجين، وكنديرو هنايا لي فري دو كونستيتيوسيون باش نديرو ليهم لا سورتي. من غير هاد لي فري ما كنديروش لا سورتي لي زيموبيليزاسيون حتى كيتباعو. Passons maintenant au troisième et dernier cas. Ce sont des immobilisations amortissables. C'est une immobilisation, c'est la vendre. Cette opération a un caractère non commun. يعني كنقولوا سيسيون ديموبيليزاسيون ماشي فونت ديموبيليزاسيون. وهاد لوبيراسيون ما كدارش بزاف، كتوقع مره في شحال، يعني ماشي اوبيراسيون كورونت. La machine IM a été cédée le 15/3/2008 au prix de 250 000 dirhams, réglée par chèque bancaire. La machine est acquise au prix de 600 000 dirhams le 1/1/2006 et amortie au taux constant de 15%. Aucune écriture n'a été constatée au moment de la cession. Travail à faire. Passer les écritures nécessaires au 15/3/2008 et au 31/12/2008. Donc au 15/3/2008 la date de la cession كندوزو لا بنك حيت خدينا الفلوس وكنديرو برودوي سيسيون دو موبيليزاسيون كوربوريل. هاد لو كونط كاين في لا كلاس 7 في 75 حيت سي اون اوبيراسيون نون كورونت، وكندوزو لو مونطون اللي بعنا به. كنساو دابا l'amortissement, la valeur d'origine وكلشي كنشوفو غير لو مونطون اللي بعنا به. ها هي غادي نرجعو ليها au prix de 250 000 dirhams، يعني كنساو داكشي اللي كنا كنهضروا عليه قبل. ندوزو لو 31/12/2008 لا دات لانفونتير. كندوزو لا دوتاسيون كومبليمونتير. هاد لا دوتاسيون كتحسب من الاول د العام لشحال دوزات عندنا قبل ما تباع. حنا بعنا هاد لي موبيليزاسيون بعناها في لو 15/3/2008، يعني دوزات عندي من لو 1/3/2008 لو 15/3/2008 دوزات عندي 3 موا. داكشي علاش هنايا درنا 600,000 فوا 15 اللي هو لو طو تعطى لينا في الاول فوا 3 sur 12. وهذه هي لا دوتاسيون كومبليمونتير كندوزوها عادي، يعني كندوزو كما كندوزو الدوتاسيون العاديه، ولكن ما كنحسبوهاش على العام كامل. هذه هي لا سول ديفيرونس. نمشيو لا سورتي د هاد الماتيريال. علاش حيت بعناه؟ قلنا حيت تباع. دونك هاد ليكريتور شنو كتعني؟ كتعني لا فالور دوريجين نقص منها هاد الكيميل وبقات هاد لا بي ام. كنجي باش نشوف واش درت ان غان ولا اون بيرت. كندير لو بري دو فونت موان لا في ام. كنلقى في هاد لو كا بلي عندي اون بيرت، يعني هنا كندير شحال دخلت وشحال كان ممكن ندخل ديال الفلوس. كنلقاو بلي كانت عندنا اون بيرت. نتمنى يكون هادشي اللي درت دابا مفهوم. غادي نخليكم حتى لا فيديو الجايه باش غادي نخدموا لامورتيسمون ديكريسيف. في امان الله.